ايه يا فندم. ان شاء الله هبقى على الساعه 4 ان شاء الله هناك، علشان نلحق الجولدن اور اللي حضرتك عايزاها. خلاص اوكي، ظبطتي مع الميك اب ارتست. خلاص طب زي الفل، ماشي يا فندم، اتفضلي، مع السلامه مع السلامه، مع الف سلامه. حضرتك الساعه 7، احنا دلوقتي الساعه 7. مفيش شمس، لا مفيش شمس ولا حاجه. عايزه الجولدن اور برضو؟ طب خير خير. طب حضرتك فين بتجهزي؟ طب انا مستنيكي، انا مستنيكي تحت. النهارده هوريك طريقه سهله جدا تقدر تعمل بيها شكل الشمس في الجولدن اور في اي صوره انت عايزها. دي الصوره اللي احنا هنشتغل عليها النهارده. اول حاجه هعمل نيو لاير، وبعد كده اجيب البراش بتاعتي، اخلي الهاردنس بتاعتي على 0، واخلي الفلو بتاعي على 100%، واخلي الاوباسيتي بتاعتي على 100%. بعد كده دوس في اي مكان في الصوره كده، اعمل نقطه كده، وبعد كده ادوس كنترول جي او كوماند جي لو انا بستخدم ماك علشان اعمل دوبليكيشن لللاير دي. دوس كنترول تي او كوماند تي لو انا بستخدم ماك عشان اعمل ترانسفورم لللاير دي. هدوس على الت واكبرها كده. انا دايس على الت عشان افضل محافظ على الريشيو بتاعتها، انها ما تتحركش يمين او شمال، يعني تكبر وهي لسه في السنتر كده. اللي احنا عملناه دلوقتي ده ان احنا عملنا اللاير اللي تحت دي، وليكن مثلا هنسميها كور. ده الجزء بتاع الشمس اللي هو بيبقى في النص، واللي حواليها ده الجزء اللي احنا كبرناه شويه، ده اللي هو السان لايت نفسه اللي بيبقى حوالين الشمس، فهنسميها لايت مثلا. هنختار الاثنين دول مع بعض بان انا ادوس على كوماند او كنترول واختار الاثنين سوا. بعد كده اغير البلندنج مود بتاعي من نورمال اخليه لينير دوج. مش هتحس باي فرق دلوقتي، ولكن الخطوه دي مهمه علشان بعد كده هعمل هيو ساتوريشن لاير. اختار هيو ساتوريشن لاير، وبعد كده هعمل كليبنج لللاير دي على اللاير اللي تحتها. بصوا انا دلوقتي لو غيرت فيها كده كل الالوان اللي في الصوره بتتغير. انا مش عايز ده يحصل، انا عايز ده يحصل على اللاير بتاعه الشمس بس. فانا هعمل كليب كده اهو، دوس على ده كده، بقى عامل كليبنج لللاير دي على اللاير اللي تحتها. فلو جيت غيرت في حاجه مفيش حاجه هتتغير في الاجزاء اللي بره. طيب انت دلوقتي لو انت جيت غيرت في اي حاجه في الحاجات دي هتلاقي ان مفيش حاجه بتتغير غير لايتنس بس. طيب انا محتاج اعمل ايه؟ انا محتاج ادوس على كولرايز. برضو مش هتلاقي ان في فرق، حتى لو جيت غيرت في الالوان دلوقتي مش هتلاقي ان في فرق، ولكن علشان تبتدي تلاقي الفرق بتاعك ده محتاج ان انت تقلل اللايتنس بتاعك شويه. يعني هنزل اللايتنس بتاعي كده شويه، هتلاقوا ان ابتدت الشكل اللي انا عامله للشمس ده ياخد شكل مختلف كده وبياخد لون. يعني لو انا كده جيت غيرته هتلاقوا ان الالوان بتاعتي بتتغير. طيب انا عايز لون اصفر او اورنج شويه علشان احنا بنعمل شمس. ممكن تزود الساتوريشن بتاعك كده بحيث ان هو يكون باين لك اهو. مثلا هنختار الدرجه دي كده، تقلي اللون ده كده مظبوط. طيب هنعمل ايه تاني؟ انا هختار الثلاثه لايرز دول مع بعض وادوس كنترول جي او كوماند جي علشان اجمعهم مع بعض في جروب، وهسمي الجروب ده مثلا صن. كده دلوقتي بقى عندي شكل شبه الشمس، في كور كده في النص اللي هي الجزء المنور قوي ده، وحواليه الشعاع بتاع الشمس ده. طيب انا هحطه في مكان في الصوره يكون متوافق طبعا مع الاضاءه بتاعت الصوره. انا مثلا عايز الشمس دي تبقى عامله لي الريم لايت بتاع شعرها ده ان هو يبقى لونه ذهبي كده بتاع الجولدن اور ده. فانا هعمل ايه؟ انا هخلي الشمس بتاعتي هنا كده، هدوس كنترول تي علشان اعمل ترانسفورميشن لللايرز دي مع بعض، وهكبر الشعاع بتاع الشمس بتاعي ده كده اهو. ممكن لو الشكل بتاع الكور ده كبر معاك قوي شكله ما بقاش مظبوط، ممكن تختار اللاير بتاعت الكور لوحدها وتصغرها حاجه بسيطه كده. انا عايز شكل الشمس كانها طالعه من ورا الاجزاء اللي في الشجر دي، هي حتى متوافقه مع الحاجات اللي موجوده في الصوره اصلا. طيب جميل، انا ممكن اكبرها كمان شويه، دوس كنترول تي تاني، اكبرها شويه كمان اهي كده اهو. كده لو طفينا اللايرز دي وشغلناها هتحس ان بقى فيه مصدر للضوء جديد في الصوره، حتى مأثر على شعرها ومأثر على وشها، تحس ان وشها بقى اوفر اكسبوزد. يعني الاضاءه اللي انا حطيتها دي ما بقتش لون بس، هي بقت اضاءه كمان، كانك زودت الاضاءه، نورت اجزاء كمان في الصوره. طيب انا عايز اقلل الافكت بتاعي على الوش شويه هنا، فانا هاجي على اللاير بتاعت اللايت، هعمل عليها ماسك واختار البراش بتاعتي، هلون باللون الاسود. طبعا لو انت لونت بالفلو العالي ده هتلاقي ان بقى فيه فرق قوي قوي كده. فانا هقلل الفلو بتاعي مثلا خليه 5% ولا حاجه، اكبر البراش بتاعتي شويه، وابتدي اللي هي لازم نكون واقفين على الماسك هنا، ابتدي الون هنا كده شويه بحيث ان انا اقلل الافكت بتاعي على الوش، عشان انا مش عايز الوش بتاعي يكون اوفر اكسبوزد قوي. طبعا لازم تبقى سايب جزء من الاضاءه جايه على الوش عشان الشمس لما بتيجي على الوش بتديله اللون الاصفر ده شويه. دوس دبل كليك على هيو ساتوريشن علشان نبتدي نظبط اللون بتاعنا اكتر.
ممكن نخليه كده اكتر، ممكن نزود الساتوريشن بتاعنا اكتر كده. هنا متهيألي كويس. ممكن هتلاقي ان في اجزاء في الصوره مش عليها الافكت ده، زي الجزء بتاع الشجر هنا او زي الريفلكشن بتاع الشجر على الميه. المره دي خليك واقف على اللاير نفسها بتاعت لايت، واختار البراش بتاعتك. ممكن اقلل الفلو بتاعي برضو، اخليه مثلا 10% ولا حاجه، او خلينا اقل كمان، ممكن يبقى 3%. وهبتدي الون على الاماكن اللي ما جاش فيها اللون اهو. بصوا كده الفرق ده، كده قبل وكده بعد. ممكن كمان هنا شويه، هنا ممكن هنا كمان الجزء بتاع الشجر ده على الميه كده. ممكن الجزء ده كمان هنا، ممكن اغير اللون شويه كده. تهيألي اللون ده كويس. بص كده هتحس ان اللون اللي بقى موجود على الشعر من ورا اللي عامل الريم لايت ده نفس الشكل بتاع الشمس بالظبط. انا ممكن ارجع ازود الافكت تاني على الوش، حاجه بسيطه كده كده تمام. ممكن نعمل تون شويه في الصوره علشان يبقى الشكل الطف. هعمل كيرف ادجستمنت لاير مثلا، ممكن اخلي الشادوز لونها ازرق اكتر شويه، حاجه بسيطه كده اهي. والهايلايتس يبقى لونها اصفر اكتر عشان تبقى ادفى كده. يبقى كده دي الصوره اللي انا بادئ بيها في الاول، ودي لما حطينا الشكل بتاع الشمس ده. يعني نعمل زوم ان شويه اكتر اهو، فور وافتر. بالمناسبة انت ممكن تستخدم نفس التكنيك ده برضو علشان تعمل الووش لايتس اللي بتبقى موجودة في القاعات بتاعت الافراح دي، لو انت عايز تزودها في اي مكان، اللي هي الالوان اللي لونها ازرق واصفر واحمر والحاجات دي كلها. انت ممكن بس تيجي تغير اللون بتاعك هنا، بدل اللون الاصفر بتاع الشمس ده تختار لون تاني، مثلا الازرق او الماجنتا، اللي هي الالوان اللي بتبقى موجوده. طبعا هنا مش لايق على الصوره، ولكن لو صوره متصوره في حفله او حاجه تقدر ان انت تضيف اللون بتاعك ده في اي مكان انت عايزه في الصوره. يبقى انت كده بطريقه سهله جدا تقدر تعمل الشكل بتاع الشمس ده. مش شرط ان انت تكون حتى فاتتك الجولدن اور، ممكن الزاويه اللي انت بتصور فيها ما فيهاش شمس، بس انت عايز شكل الشمس ده في الصوره. ليها استخدامات كتير جدا والطريقه بتاعتها سهله جدا. لو بتتفرج على الفيديو ده على اليوتيوب تنساش تعمل سبسكرايب، ولو بتتفرج عليه على فيسبوك يا ريت تعمل لي فولو علشان يوصلك الفيديوز الجديده بتاعتي. استنوني في فيديوهات تانية.